انا كنت درت séance d'hypnose. هاد l'hypnose بالعربية سميتو التنويم المغناطيسي، en même temps متبعة مع un psychologue. هو اللي زعما هادشي اللي درت باش قدرت انني نرجع لخدمتي، باش نرجع لحياتي، حيت راه كيبقاو كتبقى متروماتيزي، يعني كيبقاو ال trauma من بعد، من مورا les événements اللي كيوقعوا لينا في حياتنا en général. فانا هذاك l'hypnose كيسوبريمي ليك داك l'événement. انا سوبريميت داك l'événement من l'inconscient ديالي، من اللاوعي ديالي تسوبريما داك l'événement. داكشي علاش دابا عاد وليت كنقدر نهضر عليه. فانا vraiment كانت خاصني شي حاجة باش انني نقدر نعاود نرجع عاديه، حيت حتى حاجة من داكشي اللي طرا في حياتي ما عادي. وبزاف الناس ما عارفين شو، انا ما غاديش نقول، انا ما غاديش ندخل في les détails، ولكن راه كانوا بزاف ديال الصدمات، يعني الجريمة بحد ذاتها وداكشي اللي عشت قبل بعدا ومن بعد، وتخلاو عليا بزاف د الناس والعائلة وبزاف، المهم بزاف ديال mix ديال بزاف ديال الحوايج تجمع ليا. فكان خصني، كنت كنحس براسي الا ما درت شي حاجة اللي vraiment بحال هكا غادي شي حاجة miraculeuse، كنت غنفرفر، كنت غنفرفر. ف I'm not happy، I'm not 100% happy، but I pretend، وغنبقى pretend pretend pretending until I am happy. كيف ما كنقولوا fake it until you make it في الحياة en général. ولكن انا راه ما عرفتش هاد القضية اللي درت واش هي مزيانه ولا ما مزياناش. المهم دخلوا لجوجل وغتعرفوا عليها اكثر. ما عرفتش واش مزيانه ولا ما مزياناش، ولكن انا pour le moment زعما نفعتني الحمد لله، والنتائج ديالها كتشوفوهم مع الوقت. فانا سوبريميت اي trauma كاين في الحياة عشتو في الحياة ديالي، ورجعت انسانه صفحة بيضاء. والواحد bien sûr ما غينساش 100%، ولكن غير هاد الحاجة هادي، هاد القضية هادي كتعاونك انك تجاوز بزاف ديال الحوايج. ماشي سهل انك تحيدهم، راه ماشي ب une séance d'hypnose غتحيدهم. bien sûr كاين un suivi، يعني دابا راه مع الوقت راه زعما كاين بزاف ديال الحوايج كنديرهم. راه كاين حتى الصلاه، الواحد خصو يبدا يصلي، واخا نديرو ما عرفت اشنو هو في الحياه، خاص الواحد ما ينساش صلاتو، حتى هي كتعاون بزاف في الراحة النفسيه. وليت vraiment كنقول اللي بغاها ربي هي اللي غتكون، صافي ما غنضاربش مع القدر ديال سيدي ربي.